Salut. Donc aujourd'hui, on va apprendre comment parler couramment le français. Parler couramment le français. يعني غادي نتعلموا كيفاش نهضروا بطلاقة باللغة الفرنسية. Donc هنايا comment t'améliorer ton expression orale en français. Comment t'améliorer كيفاش تحسن ton expression يعني التعبير ديالك اورال يعني التعبير الشفهي اون فرونسي يعني شنو هي الطريقه اللي تخليك تعرف تهضر راه ماشي غير غنقول لك شوف جمل صافي كتولي تعرف لا كاين واحد الخطه يعني واحد لو بلان كتخدم به يعني ابار لي فراز اللي خصك تعلمهم دونك هنا اول نصيحه نقدر نقول لكم يعني قبل ما نبداو الجمل ان حتى الاختيار ديالكم في شنو هو الاتجاه اللي خصو يكون غادي فيه انت ماشي هادشي على الفيديو اللي بان لك طرق غنتعلم فرنسي هكا راه العشوائيه هكا راه كتعلم غير العشوائيه دونك باش تعلم الفرنسي بواحد الطريقه يعني مرتبه وفاهم شنو كدير وعندك واحد الهدف يعني واحد لوبجيكتيف غتوصل ليه هو خصنا نستعملو دونك هنا شنو عندنا utilise le français de la vie courante يعني الحياة اليومية غادي نستعمل الفرنسي دو لا في كورونت يعني الحياة اللي انا كنهضر بها ما غاديش نمشي نسمع الموسيقى ونقول تعلم فرنسية عن طريق استماع الموسيقى هذيك تخربيقة هذيك تساوي تخربيقه انني غادي نمشي نسمع الموسيقى راني غنتعلم فرونسي لا هادي حتى نكون انا بعدا كنفهم الفرونسي ويكون عندي لا باز ديال الفرونسي وكنعرف القواعد ماشي واحد كيغني وانا كنعاودها ايوا ملي غنجي نهضر في الحياه اليوميه نستعمل واش الحياه اليوميه كنحتاج نطبق اغنيه احبك وشعري يقشعر والمرء جسدي شنو هذيك انا نستخدمها ان اطير في السماء عندما ارى عينيك واش هذا الشيء انا غادي نحتاجه في الفرنسي ديالي هذيك كتطور من راسك كتستافد الفرنسيه بجمل في الموسيقى ولكن الا انت ما عندكش لا باز وتعلم فرنسيه من الصفر عن طريق استماع الى الموسيقى هذه تساوي تخربيقه راه بصح تخربيقه واش نتايا ما كتعرفش القواعد وما عرفتي شي حاجه وغتمشي تسمع الموسيقى وهي اللي تطبقها في حياتك لا دونك دابا الطريقه اللي غادا نبدا نخدم معكم فيها يعني في الصيف ان الفرنسي هي ديال الحياه اليوميه اللي انا كنهضر بها اللي انا باغا نقولها وحلت باغا نقول دابا واحد الحاجه بالفرنسي لقيت راسي ما عارفاش نعبر بها ما عرفتش نقولها اذا هذه هي اللي غنقيدها بالعربيه ونبحث عليها ونقلب يعني اللي انا كنستعملها دونك غادي نعطيكم واحد المجموعه ديال الجمل اللي كتستعمل في الحياه اليوميه اللي انا كنحتاج نهضر بها اللي غنقولها اليوم وغنعاودها غدا وغنقولها ومع التكرار غادي تعقلوا دونك اون فا كومونسي لا بروميير فراز جملة عادية يعني ماشي في شي سياق ولكن حنا كنستعملوها جو باسغي تو فوار دومان دونك اتركزوا حتى على النطق ما نقول جو باسغي ثقيله جو باسغي تو فوار دومان دونك سامر عليك غدا جو باسغي تو فوار دومان جو باسي يعني غادي ندوز نشوفك غدا دونك هاد لا فراز حنا كنحتاجوها وكنستعملوها بزاف دونك هنا لو فيرب باسي باسي فاش مصرف عندنا داك لو فيغ باسي حجه وزياره لقينا لو فيغ باسي قدام عينينا نهضروا عليه باش تعقلوا على لا فراز وتعقلوا على الفيرب اللي كنستعملو غندوز نشوفك جو باسي دوزت نقدر نقول انا دوزت العطله جو باسي انا نستعمل هاد لو فيرب بزاف هاد لو فيرب باسي كندوزو بزاف اذا نتوما تشوفوه في هاد الجمله وغنبقى نعطي لكم في لي فراز بزاف يعني ما تبغي تعبر غتستعمل لو فيرب باسيف بزاف د الحاجات دونك هنا نقول دزت نشوفك انايا جو باسغي تو فوار دومان ندوز نشوفك غدا اذا دابا لو فيرب باسي او فيتور غنشوفوه في الفيتور يعني كيفاش كيتصرف في الفيتور انا كتبت لكم لو فيرب باسي صافي هو دابا في الفيتور جو باسي تو باسي عندك تيقوني غير كنضحك معكم دونك بغيتي نعطي لكم بواحد الطريقه سهله انا لو فيرب باسي ككله ها هو قدامي شنو كندير انا باش نصرفو في الفيتور صافي كنزيد هاد لي تيرمينيزون اذا شنو هو الفيتور المستقبل شنو هو لو فيرب كيبقى كيما هو يعني انا كنحتاج الفيرب يعني الغاديكال هو الانفينيتيف فيرب كيما هو وكنزيد عليه هاد تيرمينيزون جو باسغي يعني جو باسغي tu passeras il passera nous passerons اذا شنو نو passerons vous passerez ils passeront يعني ils passeront اذا شنو كندير انا الافعال سورتو ديال البروميير جروب ما صعابش في الفيتور انت دابا كنشوفوا جمله وكنشوفوا حتى قاعده يعني هنا الفيديو كتشوف جمله وكتشوف قاعده واللي جا قدامك هي هذيك تبقى عاقل عليها دونك لو فيرب باسي
اي فيرب عنده او ار كنزيدو غير لي تيرمينيزون د الفيتور. بمعنى بغيتي تصرف شي فيرب في الفيتور شنو كدير؟ كتكون حافظ لي تيرمينيزون فقط. انا كنهضر على لو بروميير جروب يعني ساهل. لا دوزيام فراز دونك شوفوا دابا الجمله الثانيه je serai occupé je serai occupé سأكون مشغول يعني غادي نكون مشغول. انا فاش كنهضر دابا في المستقبل انا غنكون مشغول يعني شي واحد كيسولك ولا مثلا يقول لك هو مثلا نفس لا فراز نقدروا نعطيوه في نفس لا فراز. غنقول لك انا مثلا je passerai te voir demain غندوز نشوفك غدا تقول لي non je serai occupé. Donc, je serai in un verbe. هذا le verbe être. Le verbe être au futur. Donc, نشوفوا كيفاش. شوف الغاديكال اللي كتبت لكم انا ديال le verbe يعني هذا هو اللي كنحتاج فيه. هذا هو الغاديكال ديال le verbe être. شنو كنزيد التيرمينيزون. Je serai, tu seras, il sera, seront, serait, seront. يعني الفيرب خصك تكون ضابطو. انا كنستخدمو في العاده حنا كنستخدمو لو فيرب اتر بزاف. جو سوري لقيتو في البريزون نخدمو ليكم بريزون. في الفيتور خصك تحفظو في الفيتور. يعني دابا انا كنخدم جمل وانت تحفظ في نفس الوقت القاعده كتحفظ فيرب تحتاج الفيرب بزاف. Je suis heureux la liaison je suis ما نقول je suis heureux je suis heureux de faire votre connaissance je suis heureux de faire votre connaissance انا سعيد بما يعني متشرف بس ما نقول enchanté. Donc je suis heureux. Je crois en toi كنثق بيك يعني اثق بك كنثق بيك كنثق فيك. je crois يعني كنصدق. تقدر تستعمل لو فيرب هاد جو كروا هو لو فيرب كروار وفي على حسب لو سونس ديال لا فراز على حسب معنى. جو كروا نقدر نقول انا اظن جو كروا كو يعني كنظن ان هاد الحاجه جو كروا كو يعني كتقول جو كروا. ولكن ملي كتقول جو كروا اون توا يعني كنصدقك. تقول شي واحد croyez moi s'il vous plaît croyez moi يعني صدقني ثق بيا. هنا لو فيرب croire au présent بما انها في الجمله في البريزون هنا كنشوفوا في البريزون je crois tu crois il croit nous croyons vous croyez il croit. تلقى شي فيرب خصك تعرف تصرفه ما تدوزش لا فراز وانت الفيرب ما كتعرفش تصرفه. هكا تكون استفدتي فعل انه مركب في جمله وانت كتعرف له. tu as raison انت على حق يعني عندك الحق بصح tu as raison. هذه جمله كنحتاجوها بزاف في الحياه اليوميه باش نقلب انا على شي حاجه غارقه دونك نشوف على الساهل بعدا اللي انا باغا نقوله. عندك الحق tu as raison. دونك داك tu as هذاك لو فيرب avoir au présent. نشوفوا لو فيرب avoir في البريزون وغني عن التعريف يعني كلشي عارفه ولكن ما فيها باس. j'ai tu as il a nous avons vous avez ils ont. وهذه بزاف حافظينو بلا ليزون غير حيت تعودوكم عليها يعني حفظتوها بالسمع ولكن خصك تشوف حتى عينيك الفيرب كيفاش كيتكتب. tout ira bien tout ira bien وبيان لا ليزون tout ira bien tout ira bien يعني كل شيء يكون هو هذاك كل شيء سيكون على ما يرام يعني tout ira كل شيء يكون هو هذاك. كون شي واحد خايف كتقول له ما تخافش tout ira bien. دونك هذاك ira هذاك شنو هذاك لو فيرب aller فاش مصرف في المستقبل في الفيتور. دونك هاد اللي كتبت لكم انا اي ار دونك هذاك هو الغاديكال ديالو. هذاك هو الغاديكال ديال لو فيرب aller في الفيتور يعني عاد كنزيد لي تيرمينيزون تولي جيري tu iras il ira nous irons vous irez ils iront. prends soin de toi خذ prends soin de toi. اعتني بنفسك يعني تقول شي واحد يلا تهلا في راسك prends soin de toi رد البال راسك prends soin de toi. دونك هنا لو فيرب prendre كنحتاجوه هادو الافعال يعني اللي كتستعمل بزاف ما كاينش شي فيرب هنا نادر اللي حنا كنخدموا بهم بزاف. je prends وتعقلوا هذا لو فيرب ديال 3 جروب في البريزون. je prends ds يعني كل فيرب والغاديكال ديالو مبدل وهادو لي فيرب irrégulier. j'avais la chair de poule كتخاف ملي كتبورش يعني لحمك كيبورش هذيك اللقطه اللي لحمك فيها كيبورش بالخلعه هي كتقول جي. انا هنا لو فيرب avoir فاش في l'imparfait j'avais tu avais il avait nous avions vous aviez ils avaient.
دونك باش ما نطولش عليكم فيديو ما كتبتوش باش نصرف الافعال كاملين. دونك يخشع جلدي لا شير دو بول، يعني اللحم ديال الدجاجه كيكون بورش هكا كني اللحم كيبورش كتقول جي لا شير دو بول. جو سوبوز كو، افترض ان، جو سوبوز يعني افترض، كو هي ان كتفترض شي حاجه. دابا انت يلاه بادي الحوار ديالك يلاه تهضر كتقول كنفترض ان هاد الحاجه وهاد الحاجه. هاد الكلمه ديال كنفترض عندنا بزاف فهمنا كنقولوها، عاد شوف شنو هي لا فراز اللي غتلصقها معاها. دونك جو سوبوز افترض، لو فيرب سوبوزي. سي مون بوين دو في، يعني تتهضر مع الناس تقول لهم هذا رايي، مثلا هذا رايي الشخصي. سي مون بوين دو في، هذه وجهة نظري، هذه هي وجهة نظري. تكون باغي تمشي بحالاتك تنوض جالس مع الجماعه تقول غنمشي، جو دوا اي الي. هذاك ايغريك غادي ندير لكم درس ديال ايغريك شنو كتعني في لا فراز باش دابا ما نطولش عليكم ندوخ. يعني ايغريك كتعود على المكان، جو دوا اي الي يعني مازال كتغومبلاسي داك لو ليو، ما كتقول سميتو كتعوضها بايغريك. سا مو كونفيان يعني هاد الشيء كيناسبني. بغيتي تقول شي واحد هاد الشيء كيناسبك، ça te convient، وتتسولو اسكو ça te convient، واش هاد الشيء يليق ليك، واش هاد الشيء يناسبك. لبستي عكس ولا شي حاجه بغيتي تقيسها تقول ça me convient، شوف واش هاد الشيء جا معايا، واش هاد الشيء جا معايا ça me convient. qui est avec moi، تهضر شي واحد كيصوني لك في التليفون، qui est avec moi، qui est avec moi، qui est tu. اللي في الواتساب كتشاتي كتكتب كي و تي ابوستروف، دونك كي tu. هنا تقول شكون معايا، كي افيك موا، كي دونك او اس تي هذا لو فيرب اتر كنستعملوه بزاف. جو سوي فيير دو توا، جو سوي فيير انا، جو سوي فيير. مازال كاين اللي ما كيعرفش يفرق ما بين جي افوار و جو سوي. تقول جي حتى هي انا، جي عندي كنملك يعني لا بوسيسيون. هنا جو سوي انا فيير فخور بك دو توا، جو سوي فيير دو فو. يقولوا شي واحد كاين شي جديد، هذيك تقولها بزاف في الواتساب وفي الشات، غيان دو نوف. كوا كيقول لك هو كيسولك كوا دو نوف يعني كاين شي جديد، غيان دو نوف لا جديد يعني ما كاين حتى شي حاجه، غيان دو نوف. ولا كتقولوا غيان دو سبيسيال، ما هنا لا شيء خاص، ولكن هنا ملي كنجيو نهضروا بالدارجه غيان دو سبيسيال يعني ما كاين حتى شي حاجه مهمه بحال هكا، ماشي شي حاجه، ما كاينش شي حاجه مهمه، غيان دو سبيسيال ماشي شي حاجه خاصه اللي لا نعاود عادي كيما ديما نقول شي واحد كيما ديما غيان دو سبيسيال. سانسيرمون، سانسيرمون بصراحه يعني يلاه غتبدا الهضره ديالك كتقول بصراحه بغيت نقول ليك، وهادي تهضر كتقول سانسيرمون. جات صاحبتك زوينه تقول لها سانسيرمون tu es belle، سانسيرمون يعني بكل صدق، سانسيرمون. ce n'est pas grave يعني شي واحد ضربك وقال لك باردون مش تقول له با دو بروبليم قدامت، ce n'est pas grave ماشي مشكل يعني لا يهم، ماشي شي حاجه غراف خطيره، غراف يعني خطيره كتقول له ce n'est pas grave. pourquoi tu es en colère، ديروا لا ليزون وتعود فمك ينطق ديما لا ليزون، كل ما قلتي لا ليزون في لا فراز يعني ربطتيهم كتعود عليها. pourquoi tu es en colère يعني علاش انت اون كولير، علاش غضبان غاضب. prends ce que tu veux يعني خذ كما تشاء. هنا prends خذ ce que يعني اللي بغيتي ce que tu veux، ولا prenez ce que vous voulez يعني خذ اللي بغيتي، خذوا اللي بغيتو. prends خذ اللي بغيتي. ne soyez pas bête، ne soyez pas bête يعني ما تكونش، ne soyez pas يعني كتأمر شي واحد لا تكن، soit soyons soyez هذا لو فيرب être. ne soyez pas bête يعني ما ديرش فيها مكلخ ولا تكون مكلخ ولا على حسب لو سونس اللي باغي. je suis pressé انا مستعجلين، انا مزروب، je suis occupé مشغول، انا je suis pressé مزروب. كانت مؤنث كتزيدو او اكسون او، انا مزروبه.